ورحمة الله وبركاته. زي ما انتم شايفين ان احنا بدون قلوب يا جماعة. قررت اني شو اعمل، ابني لكم دار. صح اعتزلت عليكم يعني 7 ايام، اعتزلت عليكم 7 ايام وانتم بتعرفوا من هذا الشغل. لا، وهذا الشغل انا بحبها كثير وانتم بتحبوني وانا بحبكم، وانتم بتحبوني وانا بحبكم وانتم بتحبوني. خلينا نبني دار واحنا بدون قلوب يا جماعة. حطوا لايك واشتراك. انا لي 7 ايام مش مصور. ليش؟ لانكم ما بتزيدوا الاشتراكات. اذا زدتوا الاشتراكات والمتابعين والمشاهدات بعرف شو بدي اعمل. بدي انزلكم كل يوم حلقة، حلقتين، حلقة بالصبح، حلقة بالليل اذا زاد المشتركين. واليوم تحدينا ان نبني بيت. خلينا نجيب الاغراض يلي يحتاجها البيت. ها شايفيني بحكي باللغة الصينية الهمبرجينية. نبني باللون، اللون، اللون الأزرق. شو بدكم، لون أزرق ولا أبيض؟ أزرق ولا أبيض؟ تفكير أينشتاين 2. بدي أقول لكم أينشتاين 2، أنا أينشتاين 2، أينشتاين 2. أنت بدك تحسب الحلقة. فكر أينشتاين 2. البيت من اللون الأبيض والأرضية من اللون الأزرق. أينشتاين 2، أينشتاين 2. وخلينا الحين، خلينا نبني الحين، خلينا نبني، نبدأ. يلا، بيت مربع مستطيل، بنعرف من أولتها يعني خربنا. لما صار المركز. حط لي من أغنية. أمل في البال يراودني، أتعود أهواك وروحك تسكنني، أتجود بالقرب فليتك. وقف وقف خلص. عندي ما هدر كبيرة نصورها، لأن فيديو 5 دقايق، 6 دقايق. بس نخلص هذه الطبقة برجع لكم. وهي وصلنا لهذه الطبقة يا جماعة. من تقول إن أنا أينشتاين 2 حفيدة. انتو ما رديتوش علي، انتو رديتوا علي، انتو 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 سويت شبابيك وخلصنا عشان يعني ما يطولش الفيديو، وانتو بتعرفوا انا بحبش انه يطول الفيديو. بعرف انكم استفدتوا كثير. خلص شكلي علقت. بتعرفوا ان انا ساحر. تذكروا الحركة اللي عملت لكم فيها بين المحل، اعمل لكم اياها من هذا البلوك لهذا البلوك. 3 2 1. بوم. أينشتاين. الحين خلينا نحط الإزاز. أنا عندي طريقة الإزاز حتى لا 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 خلص، بس هذا الشباك اللي نعمله نجربها. لا مش حلو. طيب يا جماعة انتوا بتقدروا تأسسوا شو ما بدكم. أنا يمكن أسس يمكن لا، إذا لحقنا. هذا الشباك كبرناه، الدنيا صارت ليل. يلا نكمل الشبابيك. لازم نحط الأرضية، مهمة الأرضية عشان يعني الفيديو مش راح يخلص إلا واحنا حاطين الأرضية. تقدروا تحطوها أي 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 اندرمان، اندرمان، أم در أم أم شو رأيك أبو اندرمان؟ لازم نخلص إذا لحقنا هذا نعمل نص. إذا صار إذا يصير 5 شو بنعمل؟ بنعمل لكم الحركة الساحرية الذي لم تصر. يا سلايم، تعرف الحياة بدونك يعني والله العظيم يا جماعة إن أنا صادق، كذاب. خلص شو رأيكم نعمل لكم الحركة السحرية؟ أنا 3 2 1. بوم. جماعة صار عندي عزومة وحوش. هذا زومبي من سوق الجمعة، هذا سلايم براس سكريتون داري يا جماعة. خلينا نحط خيط. خلص الفيديو. اتخذ لون. شو. رايكم؟ والله لونه بيجاز بجنن بجنن. وتصبح على خير، يلا سلام.